مفكري مصر لا حصالها، لسنا محصلين، فلا للضريبة المضافة لا للجباية لن نكون محصلين مأمور الضرائب. نحن عباقرة هذا الزمان، نحن نكون في محرابنا نفكر لغيرنا، نعبى أن نكون إلا مفكرين، لا نكون تجارا ولا متاجرين، لن يكون هناك إلا ما أراده المحامون. فلينظر كل منه إلى نفسه، كل في منصبه عندما يخرج لا يحتاج إلا الله سبحانه وتعالى. ثم المحام لا يكون هناك أمام أي سلطة قضائية أو سلطة تحقيق إلا هامة من هاماتنا، فأن لوزير المالية أن يجعلنا تجارا وأن يجبي منا هذه الجباية، فنقول له لا للجباية، لا لهذا الابتزاز، فإن في مصر محامين، فإن في مصر قامات وهامات، فإن في مصر فرسان على أجودتهم وعلى أحصنتهم، فلن نترك زمام هذا الأمر، لن نعود إلا وأسيافنا قد أنهت على هذه الضريبة المضافة. فعندما يستل المحام سيفه من غمده ويتضرع بدرعه ألا هو الله سبحانه وتعالى، ثم نحن المحامون فنحن قوة بالأكثرية، فنحن قوة بالفكر، لا قوة بشيء إلا بالقانون. نحن حماة القانون، نحن من يفسر القانون، نحن من يشرح القانون، لا ننفذ هذه الضريبة المضافة، لا لهذا الوزير، لا للجباية، لا لهذه النكاية، فإنهم يريدون أن يجعلونا تحت الأقدام. فنحن هامات مصر المرفوعة، نحن راياتها، نحن الحريات التي تتكلم بلسان العربي المبين. أن لك أيها الوزير غدا عندما تخرج مختلسا ماذا سيكون معك؟ سيكون معك قيمة من قاماتنا، هامة من هاماتنا، فأنت اليوم تحتمي في منصبك ونحن نحتمي في الله سبحانه وتعالى. ثم في عقولنا التي هي ليست للتجارة، إنما عقلنا هو عقل جبال راسيات، عقل هامات مرتفعة في السماوات، فأن تعطني أن تجعلني معلما في هذه القيمة المضافة. هي ليست قيمة ولن تضاف إلينا ولن تضيف إلينا، نحن من نضيف إليكم الفكر، نحن من نضيف إليكم القوة، فنحن محامين مصر. فلا للضريبة المضافة، لا للضريبة المضافة، لا للضريبة المضافة، لا للضريبة المضافة. نعم، فكر المحامين باطل.